السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، لاباس عليكم؟ بخيرين؟ أحوال طيبة؟ كلشي بخير؟ الوصفة اللي كنت كنوعدكم بها واللي جات في الموسم ديالها اللي ديال هي الثومة والشريحة والزيت العود، اللي حبيت نشاركها معكم. وسيرتو في هذا الفصل هذا اللي فيه البرد وفيه صراحة بزاف ريح لكلشي اصلا، لكلشي مريض، شي كيعاني بالتهاب الحلق ديالو، شي اللي صدرو عامر، شي اللي فيه الرواح والعطيس وبزاف الحاجه. الله يرفع علينا هاد المرض هذا. صراحه هاد الوصفه اللي شحال هادي وانا باغي نوصفها وباغي نستعملها غير مع الوقت وسميتو، جيت نطبقها اليوم ونشاركها معكم باش تعم على كلشي. ولي صراحه كانوا كيستعملوها الناس بكري بزاف، وحنا كنستعملوها صراحه، ولي حاجه زعما العلاج ديالها زعما سريع ومعروف صراحه. واللي متكونه من ناش، متكونه من الشريحه، فصول ديال الثوم والزيت العود كيعرفوا كلشي، والحبه السوداء. الحبه السوداء هذه هي مطحونه شويه، تنعملوها في مولينيكس ميم با، كنطحنو غير شويه باش ما كتبقاش قاصحه. اللي فوالا ها هو البودر ديالها، كتشوف طحونه نص طحنه. هاد المكونات كلهم كنخلطوهم وكنديرهم. دابا غنوريكم الطريقه كيفاش. كنشدو الشريحه اللي كتباع عند كلشي وكلشي كيعرفها، اللي هو سميتو. كنحاولوا نقسموها على جوج هكا سكين، على حسب كل كنتي بغينا نستعملوها مع العائلات ديالنا ولا شي حاجه. كل واحد، انا كنستعمل بالنسبه لشخص واحد كنستعمل 3 شريحات و3 تومات. بالنسبه اللي كاين عنده الافراد العائله وبغى يديرها وبغى يستعملها كامله، يقدر يدير 6 7 8 على حسب نعملوها هكا. كنحاولوا نحيدوا هاد النباتيه ديال الاولى، شفتوها كنشرحوها بحال هكا، كنقسموها على جوج. انا بالنسبه ليا غنستعمل هادو 3، وغنستعمل معاهم 3 ديال الثومات وزيت العود على حسب. الزيت العود راه نص كاس ولا 3 العواش كبار ولا سميتو. وهنايا كنستعملوا الحبه السوداء، كنستعملوا 3 المعالق صغار على حسب سميتو. هي صراحه هي الفائده ديالها هي على التعريف، يعني اللي تستعملها ما غتضرك ما حتى شي حاجه. انا كنستعمل جوج معالق صغار. نشوف هنا على فصل الثوم، ماشي فصول ديال الثوم على حسب 3. هي اختياريا يكون فصل تكون الثومه تكون حمراء، تكون اصلا الثومه تكون حمراء. كنشدوها كنقيوها 3 فصول ديال الثوم. ودابا غنوريكم الطريقه كيفاش كنستعملها. تبعوا معايا الفيديو. وبصراحه لي زعما المكونات هذو كاملين اعشاب زعما طبيعيه وكلها مفيده للذات. صراحه الثوم راه مضاد حيوي جد فعال بزاف، والشريحه حتى هي كلهم مواد طبيعيه واللي ما نخافوش منهم، ما غضرنا ما والو. وصراحه كاينين بزاف الناس اللي كيلتجؤوا بزاف كيكون ضاره هكا ولا شي حاجه. كاينين شي حوايج بساط اللي غنستعملوهم في المنزل ديالنا وما غيكلفوناش بزاف الفلوس ماديا ولا سميتو، وكتلقى الدواء ديالهم سبحان الله العظيم اللي شافي. حبه السوداء حتى هي اللي زعما هاد المكونات كاملين مذكورين في القران،
يعني كلهم كانوا كيداو بهم الناس قدام قبل ما تكون الادويه، قبل ما يدخل البرودوي شيميك، قبل ما تكون المضادات الحيويه الانتيبيوتيك ولا شي حاجه. هادو كلهم الناس كانوا كيعالجوا بهم قبل ما تكون شي حاجه لي باراسيتامول ولا شي حاجه اللي غادي صراحه كنشوفوا دابا العلاجات كاملين الناس كتقلب الصاك ديالهم كلشي كتلقاه عنده الدوايات، كلهم عندهم الادويه في الصاك ديالهم. كاينين شي حوايج اللي خصنا نوالفوهم يوميا يدخلوا للذات ديالنا، والحمد لله كيقووا لنا المناعه وكيخليو الصحه جيده صراحه. ودابا غندوزو للتحضير. كما شفتوا حاولنا رققنا الشريحه على 4، قسمنا على 4. كذلك الثوم تاعي غنبقاو نقسمو على 4 هكا. غنستعملو قطع صغيورين باش تحاول تقلى الزيت، و تتكون حتى الطريقه ديال الاكل ديالها سهله. كاين اللي اصلا كيستعملها كيبغي يدير في البخار، كيستعمل كسكاس وسميتو باش يديرها في كسكاس، كيخليها على الفصول ديال الثوم، كيخليها كبيره. حنا غادي نستعملوها سميتو في المقلاة، في مقله. حاولنا نقطعوها على طرونشات صغار. حاولنا هنا نديرو 4 فصول ديال الثوم، وهنا 3 شريحات يجو قسمناهم على هاد القد. وبالنسبه كما قلنا في زيت العود كنستعملو 4 كاس ولا 3 معالق كبار ديال الزيت العود. وبالنسبه للحبه السوداء غنستعملوها واحد العواشق صغيره، اللي غنقدروا نستعملوها باش ما تكثرش، باش ما تجيش كثيره فوق المكون. لهذا غنمروا الطريقه كيفاش كنستعملوا غير مقله. كنحاولوا نحطوا فوق من الشريحه الاولى، كنزيدوا فصول ديال الثوم هنا. بالنسبه اللي عنده كاسرونه ولا اللي عنده اي حاجه يقدر يستعملها صراحه، مقله ولا كاسرونه ولا هذا. غنزيد كما كتشوفوا هذه الحبه السوداء كما قلنا مطحونه واحد نص طحنه صغيره، غنستعملوها هكا غير باش ما تجيش حاره اصلا. وهاد المكونات هادو راه كيقدر يستعملهم حتى الدراري الصغار اللي عندهم الكحه، اللي كما كتعرفوا بان الثوم راه هو مضاد حيوي صراحه، راه انتيبيوتيك اللي صراحه كيستعملوه الناس من القدم كيستعملوه جدودنا وكيستعملوه بزاف، راه عنده بزاف المنافع اصلا. كنحاولوا ودابا كنضيفوا داك الزيت العود بالنسبه ملي كيسميتو تكون صراحه تكون حره، زيت العود تكون حره اللي ما تستعملوه هنا. شوفوا المقدار على حسب المقدار. انا كما كنرجعوا للوصفه انا استعملت 4 شريحات واستعملت 4 ثومات. بالنسبه للناس اللي بغات تزيد، اللي عندها الناس اللي عندهم افراد العائله بغى يستعمل 4، ولا اللي بغى ياكل فيها مره أو جوج، بالنسبه ليه يقدر يخليها يستعملها اليوم ولا غدا ولا بزاف الخطرات. كتسدها تحطها غير في واحد الاناء يكون معلب ولا سميتو، كتخليه فيها يعني كل مره في الليل قبل ما تنعس تاكل عشاء. لهذا غادي نمروا للمرحله الثالثه. فوالا هذا كنمروا القليان، كنحاولوا نقليو. كتكون البوطه اصلا كنخليوها مخوفه بزاف واحد الدرجه، نحاولوا غير نقليو هادشي شويه بشويه. كما كنعاود نذكركم زيت العود ما كنستعملش بزاف، كنخليو الثومه تطلق اصلا الزيت ديالها. نحاولوا نقليو هادشي هكا.
غير نحسو بان الثومه تحمرات واحد شويه. نحاولو نخليو الزيت يتقلى مزيان. في هذا كتشوفوا الشكل النهائي ديالو كيفاش كتكون. ها هي بالنسبه للثوم كتاخد غير واحد لاكولور ديالها، كتحاول غير تحمر واحد شويه. كنحيدوها من الفوق، منخليوهاش كتحرق بزاف، صافي غير كتحمر بحال هكا. ومن بعد كنحطوها في اناء فيها بحال هكا، وكنكبو على الزيت ديالها بهاد الطريقه هادي. كتكون اتحمرات واحد شويه. فوالا هذه هي الوصفه اللي ديالنا. وكما كتشوفوا معايا هذه هي الوصفه النهائيه ديالنا، اللي كما قلنا ديال الثومه والشريحه والحبه السوداء والزيت العود. من بعد ما استعملناها في النار مقلات، حاولنا ما نحرقوهاش بزاف، نار خفيفه، كتخرجنا بهذه النتيجه هذه. الصراحه انا كنحس براسي مريض صراحه. هاد الوصفه كنستعملها ديما اللي كنحس بان صدري ضاربني البرد ولا شي حاجه، كنستعملها انا والعائله ديالي، وبغيت نشاركها معكم وباش يعرفها كل شيء. بالنسبه لهاد الوصفه هذه راه استعملت انا كما كشفتوا المقادير اللي استعملت ديال جوج الناس. هذا المقدار اللي غادي نقدر ناكل انا والاب ديالي، باش صراحه فعاله بزاف وسمين. والناس اللي كتعاني بضيق التنفس ولا اللي جا ضربهم برد ولا هاد الريح هادو، يحاولوا يستعملوها وردوا عليا. صراحه وانا كنفضل هاد الطريقه هادي على الطريقه ديال نفور الشريحه والثوم وسميتو. هادي الطريقه اللي صراحه فعاله وجيت سهله، وكنستعمل صراحه فين ما كنحس براسي ضاربني البرد ولا فيها شي تشنجات ولا شي حاجه، كنستعمل هاد المضاد حيوي اللي طبيعي ديال الثوم. صراحه اللي استعمل هادي وعجبته الوصفه وسميتو يحاول يشارك معنا، يعمل شاركها مع الناس حتى هو باش تعم مع الجميع وبالشفاء للجميع. وما تنساوش دعمونا بلايك ديالكم، وشكرا والله يجيب الشفاء.